جويس الجمعة هذيا ما عادش في سكره، مشينا له ال point de vente نتاعو في الحمامات، فما زاد في نابل وحل point de vente جديدة في قليبيا، لكن احنا مشينا للحمامات خاطر سمعنا عنده برشا حاجات مزيانين وجدد، surtout المعون نتاع رمضان. نعملوا طله في جويس. مرحبا بكم الناس الكل، وين موجودة جويس؟ انا ديما نكون موجودة. قلنا انه عندها point de vente في نابل، في سكره، في تونس وفي الحمامات. احنا اليوم موجودين في الحمامات. الحاجات les articles اللي ما لقيناهمش في سكره نلقاوهم لهنا موجودين في الحمامات. فما برشا nouveautés، lingerie، معون، ورمضان قرب ولازم ال service يتحط على الطاولة. ندخلوا نشوفوا nouvelle collection في كل شيء في جويس. هيا. محمد، عسلامة. مرحبا بكم. صحة لاباس. هكا وين فما جويس أنا موجودة. donc احنا اليوم موجودين في ال point de vente حمامات. زيد نفكر الناس اللي تتفرج فينا انه عندنا point de vente قليبيا حلت جديدة، سكرة، حمامات ونابل. donc أنا كنت حكيت في قبل انه فما برشا حاجات جدد في المعون، في اللبسة، كل شيء. احنا اليوم موجودين في المعون. شنو فما جديد؟ اليوم ساعة الحاجة مرحبا بكم. يعيش. الدنيا سخنت اليوم وقيد باش نتفكروا حمامات. اي bien sûr باش نفكر اللي انا لابسة اليوم جويس، هاي nouvelle collection، حاجة ياسر مزيانة. سي قيد باش تجيو بحذانا الحمامات. حمامات كيما السكرة، espace كبير في 4000 mètres carrés، في les départements كل، في textile، fashion، accessoires. عندنا très important l'artisanat، vu اللي احنا في zone touristique عاملين 30% على les produits artisanaux باش pour booster les ventes، باش نشجعوا les artisans. تعرف ال crise الموجودة في تونس، عملنا des remises exceptionnelles اللي في العادة ما نجموش نوصلوا 30%، سنة exceptionnellement وصلنا 30% في ال produit artisanal الكل باش نزيدوا نشجعوا. ان شاء الله تحسن الامور. voilà عندنا et surtout تو احنا في شهر رمضان، احنا جويس راهو معروفين بال l'art de table، les articles de table. احنا في شهر رمضان، ان شاء الله شهر مبروك وان شاء الله بالصحة للتوانسه الكل. alors احنا نبيعوا، معروفين نبيعوا بال gros les restaurants، café. تبيعوا بال gros؟ نخدموا bien sûr، نخدموا احنا principalement vu ياسمين الحمامات، حمامات الكل يعرفون. voilà يشريوا من عندنا tout ce qui est porcelaine fine، le porcelaine blanc، c'est de porcelaine fine. اسوامنا presque prix des prix de gros، 2 3 دينار 900. بلاش فلوس. 9 دينار 900 اغلى حاجة. كي تشوف معناها مناش c'est du porcelaine fine، c'est du porcelaine fine، ماهوش سيراميك، ماهوش البورسلين الثقيل هذاك والواحد، c'est pour les professionnels. et bien sûr نبيعوا les domestiques، bien sûr رمضان يظهر قيد باش نبدلوا الطاولة، نعملوا حاجة بسوام. et surtout تنجم تشري بالقطعه كيما تنجم تركب un service كامل. bien sûr احنا اون معناتها ما نربطوش ال client بانه vraiment يشري service كبير، non، هو ينجم يركب على روحه، ياخذ même حتى حاجات مفرقه. le même esprit des professionnels، café، restaurant et bar et tout ça، فهمتني. bien sûr عندنا les services للي يحب يجهز، للي يحب يبدل طاولته كاملة. فما des promotions محمد زاد. oui effectivement شهر رمضان عاملين des promos، اللي ياخذ service كامل نعملوا له فما des prix exceptionnels، خاصة شهر رمضان. vraiment تجيو بحذانا ما تندموش. Vous allez faire des bonnes affaires. وهذا موجود في الحمامات وسكرة، قليبيا ونابل. كيف حمامات، voilà اي point de vente فيها bien sûr شوية، مثلا les points de vente اللي اصغر شوية تلقى شوية اقل شوية، mais موجود من كل شيء. voilà موجود من كل شيء. وديما مرحبا بكم سيف، باش نشوفكم ديما هذا. ان شاء الله مرحبا بكم. خليني نعمل دوره في المعون. مرحبا، مرحبا بك، يعيشك. فما برشا حاجات مزيانين لهنا bien sûr رمضان. donc يا كحك العيد، يا كيفاش الغناء بالمصري، يا كحك العيد يا كحك. ان شاء الله رمضان مبروك علينا الناس الكل، الناس المغرومه بال décoration تنجم تجي تاخذ des articles من هنا. فما ال point de vente نتاع الحمامات فيها برشا choix محلاه، نتاع سكره زاده كيف كيف، كل شيء يفكر برمضان، ريحه رمضان.